السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ورمضان كريم عليكم. كل سنة وانتم طيبين وربنا يعود عليكم الايام بخير. وايام كريمة علينا كلنا جميعا يا رب. النهاردة حبيت اعمل لكم فيديو كده عن المقلاة الهوائية او الاير فراير. ناس كتير بتقعد تسأل عنها وعايزة تشتريها وخايفة تشتريها تطلع ما بتعملش الاكل مقلي زي القلي العادي اللي في الطاسة بالزيت وبتاع. فحبيت اوضح النقط دي ونتكلم عنها ونعمل تجربه عمليه على اي حاجه، مثلا البطاطس، عشان البطاطس من اكتر الحاجات الناس بتحب تقليها، ونشوف فعلا هل هي فعلا حاجه مفيده هتفيدك انها تكون عندك ولا لا، وايه البديل اللي ممكن نستخدمه مكانها لو انا مش عايز اجيبها. طيب خلينا نتفق ان المقلاة الهوائيه او الاير فراير عباره عن جهاز فيه سخان كهرباء، والسخان ده مرتبط بمروحه. فالهواء السخونه اللي بتطلع المروحه بتخليها تتحول لهواء سخن يروح للحاجه اللي انت هتحطها جواها. ليها اشكال كتيره، سواء زي الشكل ده كده مثلا، او الاشكال التانية اللي بتتفتح من فوق والخ من اشكالها المنتشره اللي اكيد اغلبنا عارفينها. تمام. طيب الهواء السخن ده لما بينزل على الحاجه فبتبتدي الحاجه تتحمص زي ما بتعملها في الفرن. يبقى معنى كده ان البديل بتاعها هو الفرن. فلو انا مثلا عايز اعمل بطاطس، بدل ما اعملها مقليه في الزيت هعملها في فرشه زيت وادخلها الفرن، هي هتعمل لك نفس الحوار بس اسرع وبتايمر. وفي انواع تانية بتكون بشاشه بقى وبتحسب لك الوقت بالظبط، وبتختار مثلا في الاوبشن السمك لوحده، وبتبقى عامله لك اوبشن لطبخ البطاطس، فبتسهل عليك الموضوع وبتسرع الموضوع. لكن هي بالظبط زي الفرن اللي عندك تحت والشوايه بتاعه الفرن. انت هتحط الحاجه في الصينيه وتدهنها في فرشه زيت البطاطس او اي نوع الاكل، فراخ او حاجه، وتدخلها في الفرن، هتطلع بالظبط زيها زي الاير فراير. طب ايه الاختلاف بينها وبين الفرن؟ ان ده هواء سخن، فلو انت نسيت الحاجه فتره طويله مش بتعرف تظبط الوقت بتاع الاكل. مثلا البطاطس بتحتاج مثلا 15 دقيقه، فانت رحت حطيتها 25 دقيقه. فالهواء السخن مع الوقت ومع استمرار الهواء السخن على الحاجه، الميه اللي في الحاجه تبتدي تنشف، فتبتدي الحاجه تتحول زي البلاستيك. تبقى البطاطس عامله زي البلاستيك، او تبقى الفراخ كانها اتحرقت كده. الميه اللي فيها والطراوه اللي فيها نشفت، فما بقتش طريه معاك، فبقت كأن الحاجه انت كأنك بتطبخ اي اكل واتحرق منك مثلا، فمش هيبقى ليه طعم كويس. طب مفيده نجيبها ولا لا؟ انا شايفها مفيده وسريعه وبتلخص حاجات كتيره جدا، لكن ممكن تستغنى عنها بالفرن. يعني اكيد جدا ممكن تستغنى عنها بالفرن لو انت مش عايز تجيبها، مش عايز تتكلف تكلفه ان انت تجيبها، هتستغنى عنها بالفرن. طيب نجرب فيها نعمل حاجه، نجرب فيها نعمل فيها البطاطس. فانا هوريكم ازاي نعمل فيها البطاطس. خلينا نجرب. طبعا البطاطس هجرب البطاطس الويدجز، لان انا بحب البطاطس الويدجز، وخصوصا ان انا بعرف اجيبها مجمده، فبتلخص عليا وقت ان انا اجيب بطاطس واقعد بقى اتبل واعمل وبتاع. افضل من البطاطس العاديه اللي هي الصوابع العاديه، لانها بتكون عباره عن بطاطسايه متقسمه ترانشات كبيره بقشرها، فبتكون حتى لو مجمده ما بتكونش مكوناتها سيئه زي البطاطس العاديه اللي بتكون ربع مقليه او نص مقليه. تمام. فخلينا نجيب البطاطس دي. بطاطس انا جايبها من السوبر ماركت، اللي هي البطاطس الويدجز. الويدجز هنعملها ازاي؟ نجيب بطاطسايه بقشرها، نغسلها غسله كويسه جدا، وبعد ما نغسلها غسله محترمه نبتدي نقطعها ترانشات كبيره بقشرها، ونبتدي نتبلها بباربيكيا وبزيت زيتون وفلفل اسود وكمون وتوم باودر، ونسيبها مع معلقتين زيت زيتون ونقلبهم في بعض ونسيبهم شويه، وبعدين هنحطها في المقلاة الهوائيه بتاعتنا. طيب عشان برضو ما اوسخش البتاعه وتطلع عيني في الغسيل، انا بوريكم زي ما انا بعمل. يعني لو عايزين تعملوا كده براحتكم. يعني هعمل زي انا دي شكلها عندي مدور اهي، فانا هعمل طبق على قد حجمها بالظبط بالفويل، بحيث ان انا بعد ما اخلص ما ابقاش محتاج ان انا اقعد اغسلها وبتاع ويطلع عيني يعني. بس طيب هو ينفع ادخل فيها الفويل اصلا؟ ينفع عادي تدخل فيها الفويل، لان هي مش زي الميكروويف. مشكله الميكروويف انه ده عباره عن اشعه. تمام. فالميكروويف لو حطيت فيه فويل الاشعه بتتعكس، لان الميكروويف بيلمع، فالاشعه بتتعكس فتعمل مشاكل للميكروويف نفسه، ممكن تبوظه. تمام. فما ينفعش ادخل فويل في الميكروويف، لكن ينفع عادي في المقلاة الهوائيه ادخل فويل. طيب دي اول حاجه، عملنا زي طبق اهو عشان الحاجه بقى ايه ما تتوسخش، نقعد يطلع عينينا في الغسيل بتاعها. اوكي. نظبط بقى مقاس الطبق، عايز يصغر شويه. اوكي. عايز يصغر شويه كمان. اوكي. تعالى كده كده اعتقد هي
كده يعني نوعا ما نقول مظبوط. طيب خلينا نجيب الميزان عشان نظبط حوالي 200 جرام او 250 جرام من البطاطس. مكتوب هنا المكونات اهي. بطاطس الطبقة الخارجية اظن بقشرها يعني، ملح، بهارات، فلفل اسود، باربيكيا، بودرة الثوم، زيت ذرة، وحاطط زيت نخيل بس مش كاتب مهدرج، يبقى المفروض ان هو زيت غير مهدرج. كاتب لا تحتوي على نكهات صناعيه، مواد معدنيه وراثيه، دهون متحوله. تمام. اهو هنشغل الميزان. تمام. نظبط الشاشه بس عشان ابقى شايف الوزن. دول 250 جرام. اوكي. لو خدت بالك البطاطسايه معموله بقشرها كبيره، مش صغيره يعني. البطاطسايه يعني متقسمه مثلا شرايح متقطعه مربعات كده يعني. ده جزء من البطاطسايه يعني. مثلا ممكن البطاطسايه تطلع 5-6 شرايح زي دول، عكس البطاطس الصوابع. هنفردهم كده اهو وندخلهم في المقلايه الهوائيه ونبتدي ندخلها. ودول الكميه دول مثلا تقريبا بياخدوا معايا حوالي 15 دقيقه يعني. حوالي 250 جرام يعني. لازم انت تجربها مره واثنين وثلاثه وتظبط الكميات مع الاكل، عشان اتفقت معاك زي ما قلت لك قبل كده، لو سبت الاكل فتره طويله هينشف. فيا اما كل شويه تبص عليه تشوف وصل لايه، يا اما تبقى عارف الوقت بالظبط اللي انت هتستخدمه. فانا الكميه دي اللي هي 250 جرام بتاخد معايا حوالي 15 دقيقه، بتطلع مظبوطه يعني. جربت قبل كده وما اتظبطتش معايا لحد ما عرفت تاخد الوزن ده بياخد وقت قد ايه. تمام. فاظبط حوالي 15 دقيقه هم وهسيبهم عشان الفيديو ما يكونش طويل قوي. هوقف ونرجع تاني بعد ما نخلص. السلام عليكم، رجعنا لكم تاني اهو. وخلاص باقي تقريبا دقيقه او دقيقتين. حضرت طبق عشان احط فيه البطاطس ونوريكم شكل البطاطس بعد ما تطلع. خلينا دايما متفقين ان الاكل الغير صحي طعمه احلى من الاكل الصحي. حد يجي يقول لي لا ده الاكل الصحي طعمه حلو وبتاع، طعمه حلو، بس الاكل الغير صحي طعمه احلى. عشان كده انت ما بتعرفش تقاومه، تضطر تاكل منه كميات كبيره، مش عشان انت جعان، عشان هو طعمه حلو بزياده. فاحنا مش مطلوب مننا اصلا ان احنا الاكل يبقى احلى حاجه، لان كل ما الاكل يبقى حلو زياده عن اللزوم انت مش هتقدر تقاوم. هي كده خلصت. انت مش هتقدر تقاوم الاكل وحلاوه الاكل فتاكل كتير. لكن لما الاكل يبقى طعمه حلو ومقبول، انت بتعرف تتحكم في شهيتك وبتعرف تتحكم في كميه الاكل. تمام. خلينا نشوف البطاطس اهي طلعت. تمام. طيب انا اجي لكم لحد الكاميرا ولا اجيب الكاميرا لحد هنا؟ اجي لكم لحد الكاميرا ونبص عليها. اوكي. هل كده الصورة واضحة؟ نطلع لفوق شوية. ادي البطاطس بعد 15 دقيقة بالظبط في 250 جرام بطاطس طالعة زي الفل اهي. نجرب واحدة كده المقرمشة دي شكلها اهي. تمام اهي زي الفل يعني. صراحة حلوة جدا جدا. بتاع سخنة. دي ميزة الطبق الفول اللي انا عملته بقى. هي كده نضيفة، لو حطينا زي ما هي كده اوكي، ونفصلها من الكهرباء ونرجعها مكانها دون اي عناء ولا غسيل بقى مواعين وصداع وقرف. بس كده البطاطس زي الفل يا جدعان. هعمل فراخ وابقى اصور لكم الطبق بقى لما اخلص واقول لكم الدنيا عامله ازاي. بس البطاطس لذيذه والله وجميله وشكلها حلو كده وزي الفل. طيب اتمنى تكون الناس فهمت فكره المقلايه الهوائيه او الاير فراير عامل ازاي، ويقدر ياخد قرار دلوقتي يجيبها ولا ما يجيبهاش. انا عن نفسي شايفها كويسه، لكن بقول لك ما تكلفش نفسك. الفرن هيعمل نفس الحوار بس صداع يعني. انا بحب الخص زي ما لخصت كده عملت الطبق ده. بحب الحاجات السريعه اللي تنجز يعني. ما بحبش ان الاكل ياخد وقت طويل جدا وانا بعمل. اقعد 60 سنه بعمل اكل ليه؟ ليه هي في 5 دقايق في 10 دقايق تعمل اكلك كله وتخلص كل حاجه. طيب اتمنى الناس تعمل لايك، الناس تعمل شير. انا عندي مشكله في الصفحه ان الفيسبوك عاطيني زي بلوك كده او حاجه بسبب كوميكس كنت بنزله في 2017 او 2016، حاجات عاديه. هو شايفها ان هي مخالفه لمعايير فيسبوك، فعاطيني بان في بان في بان، فقلل وصول الفيديوهات ووصول الحاجات ليكوا.
فالناس اللي مش بتتفاعل فما بقاش يوصلها حاجه، فاللايكات قلت عندي والمشاهدات قلت وكل حاجه قلت. فاتمنى كده تشعلوا لي الصفحه تاني وابتدي نعمل لايك وشير عشان خاطر الصفحه ترجع تاني قويه زي الاول، لحد ما المشكله دي تتشال. لان انا بعت لهم كتير جدا لكن للاسف مش بيردوا، مش راضيين يشيلوا من على الصفحه الفاين اللي هم عاملينه، او ان هم رافضين ان الصفحه تبتدي ترجع يقترحوها على الناس تاني، او تبدا الفيديوهات والبوستات تظهر بسهوله للناس زي الاول. طيب اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، واشوفكم فيديو تاني، وما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانتم طيبين.